تربات على يد رجل، فهمتي؟ واش المعنى بغى يوصل؟ حيت دابا هاد المراه اللي ترباتها راجل كتبقى راجل واخا راجلها يمشي بعيد، كتبقى الشخصيه ديالها والمكانه ديالها راجل، لان كتخاف من الهبه الاب الهبه الخال. الكلمه بغيتي الحقيقه، شي رمز الدار والاستقرار ديال الدار ليس هو الرجل، هو الام، هي الام، لان عندها مبادئ وقيم. والتحيه اسمع نقول لك واحد الكلمه خذيها مني، ماشي انا اللي قلتها، قالها الله. علاش الله عطاكم في صوره النساء؟ علاش الله كرمكم عطاكم الصوره ديالكم؟ لماذا الله الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك اوصيكم بالنساء خيرا والرجال قوامون على النساء؟ الرجال قوامون على النساء في شي حوايج، ولكن ماشي دابا انا كنقول لك الزروالي، حنا نفس الجيل وكنا كنحترموا، حنا كنهضروا على الاحترام، لان تربيتي في واحد الاسره مكونه من رجل وامراه، وكاين المراه مسكينه اللي مات راجلها وبقات هي فيها رجل وامراه، فهمتي؟ انا الفكره اللي بغيت نقول لك، كنقول لك ماشي زعما المراه بالتعبير المجازي، انا كنمشي بعيد، يعني انها امراه وداخلها واحد الاسم عائلي، اسم كتحمل واحد الاسم ديال واحد الاب، واحد فهمتي، فكتبقى محافظه على الشخصيه ديالها. فعلا راه كاين شحال من مسكينه مطلقه وربات اجيال، حنا ما كنهضروش عليها، فهمتي؟ ورده بلا ما نقولوا شحال نقدروا نوضوا في الصباح بكري ونمشيو لباب الشركات ديال الخياطه الكابلاج ونشوفوا البنات دايرين كي الياقوت الزين والاخلاق، وداخلين مساكن نايضين وغادي يخدموا عزه النفس. والنساء الشريفات راكبين في الطوبيس، غادا القهوه، اللي غادا الاداره، اللي خدامه في النيابه العامه، اللي خدامه في دار الضرائب، والنساء الشريفات. اذا هذا الشيء تنشوفوا في المواقع الاجتماعيه تيوسخوا الصوره ديال الوطن ديالنا، لا يمثلوا النساء الشريفات، ولكن احنا مغاربه عارفين اختي العزيزه بانه المراه شريفه، ولكن الاجانب ملي غادي يدخل المواقع الاجتماعيه ويشوف بحال هاد هويه موزيك. فعلا عندك الحق، احنا ولينا كنحجموا. انا عايشه في اوروبا ومني كنشوف هاد التواصل ديال المغاربه انا كنتفقص، انا كنقول احنا ما تربيناش هكا، احنا تربينا على الحياء، حنا تربينا على الحشمه. اش هادشي دابا الانسان ما بقاش كيحشم، ما لاحظتيش ما بقاش كيحشم؟ انا مني كنشوف هاد الناس اللي الشيء هو في الاول يتقطع الراس ديال هاد الناس، ما تقطع بالمعنى هذا، لان كل هاد السيده حبسناها في الاول ما غتصرش. اذا اختي ورده شكرا الله عليك اخويا، الله يحفظك، نسلمي على الزوج محترم وعلى الوالدين. الله يحفظك، تبارك الله عليك، شكرا خويا. نعطيو كلمه الاخت اللي معانا فيف لو ماغروب. السلام عليكم. السلام عليكم خويا يوسف. تحياتي للبنات بنات بلادي وولاد بلادي اللي صراحه اللي فينا غير على البلاد كضربنا، ولو ان كبرنا في اوروبا كيبقى دائما حنا سفراء لبلادنا، دائما نمثلوا احسن تمثيل. اما غادي نرجعوا لهذوك اللي كنتي كتهضر عليه ما خويا، اول حاجه غادي نهضر على هذيك هويام اللي انا كنت شحال هذه هضرت عليها، ان اللي كيبقوا فيا هما دوك الاطفال اللي مساكن كيحلوا عينيهم في داك الام تشرب، وهذيك العلاقات اللي كل مره في قنت. والمشكله كاينين شي وحدين اللي كيهاجموا انك تهضر عليها، لا مسكينه كتشرب الدواء، لا مريضه. احنا اللي حمق اخويا الزروالي. عطيتي سؤال باش ما يهرب لياش. تفضل خويا. فوالا، وكملي الموضوع ديالك باش ما يهربش. هاد الناس اللي تيشجعوها خصكم تعرفوا الله يعطيكم قصر في الجنه المغاربه. انا حمق ولكن نتوما بعقلكم، حنا حسبوني احمق، هي تنهضر. دابا هاد الناس اللي تيحاربوا بلادنا وتيحاربوا سيدنا وتيحاربوا المؤسسات ما قدوش على سيدنا وما قدوش على البلاد في الواقع. سيدنا زمتهم في الواقع، زمتهم بالمسؤولين، زمتهم بالشرفاء، تنشوفوا السيبوريطه هو هنا وهنا، هو افتتح قنصليه في الداخله، دار هنا دار هنا، ياك زمتناهم. كيفاش يوسخوا بلادنا؟ هما يدخلوا المواقع الاجتماعيه، غادي يكلفوا واحد 20 واحد وغادي يخلصوه شهريا يخلصوه ويديروا له شهريه، ولكن يدير تصويره سيدنا، يدير تصويره مراه مغربيه ويبقى يسب، لا حقرتوها، درتو لها، فعلتو لها. هذا التعاليق. ولكن الا مشينا للواقع هو الشارع ودرنا على المباشر، السلام عليكم، واش انت مع الاعتقال الهويام؟ نعم حنا مع الاعتقال. واش هادشي تيشرفك؟ لا، هذوك الوليدات بحالك. ولكن دابا انت تدخل المواقع الاجتماعيه ولاو واحد تيديروا له شهريه وتيعطيوه حتى 10,000 درهم 2 المليون في الشهر. وشنو هو الدور ديالو؟ هو حل واحد 300 كونط، الاخر حل 1000، الاخر حل 2000. هو الخدمه ديالو هو السب والشتم في التعاليق. فهمتي اخيتي العزيزه؟ باش انت دابا مثلا انت مسؤوله
دابا انت اختي في مسؤوله شريفه، غادي نحطك انا في الباج ديالي ونقول لكم شي كلمه في حق هذه، هما اللي يعرفوك انت ملكيه وخدامه مع سيدنا ووفيه، غادي يبقوا عليك شفاره قماره خبيثه، وملي تدخل تلقى هذاك الهم اللي هائل تيسبك تتقول ما يمكنش. واش فهمتي اختي العزيزه؟ هذا هو اللي واقع. ما اختي تكمل. فهمتك خويا يوسف. شوف حنا كندافع